البنى الكعبة الشريفة نبي إبراهيم، وإبراهيم شيعي بسورة مكية من الخارج بناها وتمت بخير، ومسقط راس حيدر أصبحت هي. إذن بيت الله لازم بالعراق يصير، لأن الكعبة وجهه وقفة شيعية. خدمتك مولاي. البنى الكعبة الشريفة نبي إبراهيم، وإبراهيم شيعي بسورة مكية من الخارج بناها وتمت بخير، ومسقط راس حيدر أصبحت هي. إذن بيت الله لازم بالعراق يصير، لأن الكعبة وجهه وقفة شيعية. ثقب الحجر الأسود بالركن موجود، ناس ومن تطبل الروس محنية، غصبا على الطوائف كلهم يشموه، لأن البيت بعطر الإمامية، ولأن خلف الثقب مو راس ابو الحسنين اللي مدراسة يلقى الكرة الأرضية. ربك بالسرة خلاهم يدنقون، وقالهم تدنقون العلي مو لي. ربك عوداهم كل سنة يدنقون، خافا يعتلونك بالغديرية. قبور أهل البقيع اتهدمت من ناس فلا بيهم شريف وصافي النية، أو لأن بالبيت حيدر خافوا يهدموه، أو لو ما حيدر يسوونه ملوية. حتى ابليس رفضوا ينضرب بحجار، لأن ابليس خلف ابن تيمية. أول معجزاتك تنولد بالبيت حتى تصير قبلة وحجة شرعية. بغضوك النواصب وانت بالكاروك، لأنك صرت بالقدرة الإلهية. من انشق الجدار المولدك مولاي، شقت حلق صارت للوهابية. حقهم يبغضونك يا علي الكرار، ترى سويت بيهم ما ظن شوية. أباوع في بدر بس انت بالميدان، السيف 13 وانت 300، واذا انت بطرق سيف وذبحت آلاف، كحق الغرب يصنع رباعية. بغض النظر عن خيبر يداح الباب، لأن خيبر وصفها يريد حرية. إذا انت بإصبع وشلت الحصن والباب، كلو بعد اصبع الشيل السعودية. عليك استرجلوا اهل الحجاز اليوم، ونسوا بيهم تكفخ كنت يومية. دنهض يا علي مو رد بن سفيان، ما ينفع بعد صلح الحديبية. دنهض يا علي وخلي ينهض العباس، يزيد العصر طبوا يا الصليبية. معاوية فهد واندفن قبل ايام، وعبد الله استلمها من معاوية.